ياخد مكانه فرحها ويروح، ومن النهاردة يا روح ما في بعدك روح. ويا عيني على لف السنين بتهد مين وتعلمين عالتاني، شر الحليم مش من مفيش، وهعيش لمين لو مش هعيش علشان berisi. Please consider subscribing to our YouTube channel and click the bell to be notified when we post new videos.